الحباب، اليوم جبت لكم وصفة دنجال شطيطحة. راح نديروه بطريقة مميزة وألذ. كما تعرفوا الدنجال فيه فوائد كبيرة، غني بالكالسيوم. نروح مع بعض نحضروا الكيفية. في الأول نديرو حبة بصل مرحية، فصوص ثوم مرحية، وفلفل حار نكونوا قطعناه قطع صغيرة، مع طماطم، حبة طماطم نقطعوها قطع صغيرة، و3 ملاعق كبار زيت، شوية ملح وفلفل، ونحركو على نار هادية. كيما راكم تشوفوا راني نحرك على نار هادية. نزيدولو طماطم مصبرة ملعقة كبيرة ونحركو. راهي وصفة اقتصادية وسهلة وما تديناش الوقت. نضيفو قليل من الماء يكون ساخن ونحركو. وهنا نجيبو الدنجال الابيض بعد ما نغسلوه، نقطعوه قطع صغيرة بيه بالقشور تاعه، نقلوه في زيت ساخن، بعدها نضيفوه للصوص اللي كنا خدمناها ونحركو مليح. واخيرا وصفتنا الرائعة راهي وجدت باحلى ديكور، dressage شباب كيما راكم تشوفوا، ديكور رائع، العين تاكل قبل الفم كيما يقولوا. نتمنى تعجبكم الوصفة، جربوها وراح تشوفوا لذتها الرائعة، لذيذة جدا جدا جدا، ما تقدوش تصوروا. جربوها وما راحش تندموا. نتمنى ان شاء الله نجيب لكم وصفات جديدة فيها منافع كبيرة وصحية. جربوا تعملوا هذا الديكور dressage هذا الشباب يشهي أطفالكم باش ياكلوا هذه الأكلة الصحية اللي فيها منافع كبيرة. نتلاقاو إن شاء الله في وصفة أخرى، وما تنساوش اشتراك في قناتي، تدعموني بلايكاتكم إعجاباتكم، وشاركوني الوصفة إذا جربتوها. نتلاقاو إن شاء الله في وصفة أخرى. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه.